سباق العربية جديدة. اللعبة الجديدة دي حلوة دي. فبص بقى، انت المفروض بالشخصية دي هو تحاول تسابق الناس اللي قدامنا دي. وهنبدأ بقى اللعبة نصفها. فيلا اخوه على طول كده. لا يا نوتي، استنى يا عم، نعمل ايه؟ لا ادي كده انا الاخير، انا اولها كده. هو مش بيعلمني حتى، المفروض يعلمني الكورة دي كده لناس وبتعطلنا. لا بطيء. يوش واحد سبعة كانوتي، خليك واقف، خليك واقف. تعطى فين يا عم؟ ايوه بقيت اسابق الناس ان انا بتسريع سريع خلاص. طلعت التاني، انا التالت، اخدت جايزة التالت. بس مشكلة، خلينا ننفذ بقى. واو، ولا عايز تطور عربيتك؟ احنا مش عايزين نطور من الفضاء ده. ياه استنى يا عم، تكون سياح وانا العب اللعبة يديك. لا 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 لا، انا عايز اشوف واو الوين. تدينا سيفت، تدينا سبيت. يا نود انت رحت فين؟ نطيت رحت فين هم؟ تعالوا. لا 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 لا، حرام يا عم انت كمان. بص يا كور، كل دي كور. هخسر. اجري. سف الرابع الأول. عايزين بقى من أولها كده نكون بطلين ونطلع احنا الرابع. ماشي، بس نجيب بس اللمبة دي من ماشي. خلينا بقى نبدأ. يا عم البيض، الله الراجل البيض ده وسع الطريق، وسع يا وحش، وسع. هخسر. عايز اطلع الاول، بتطلعوا كتير بقى. خلينا بقى أنا مرة في. لا ياي يا سلام. عديت كتير. وديله نط. لا اطلع الاول، الاول يا رب. ايوه بس كده. اخدت جايزة الاول، وحاسس اني هنجيب اللمبة دي يا عم. خد. يا عم لسه بقول ويه على طول. لا تأخرت كتير، فلازم بقى اجري. تجي بتستقبل. انا عرفت خلص اللعبة، عرفتها. لا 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 لا، البازات البازات ده اصلا بيعمل يمين لوحده وفوق يمين فوق لوحده. ده انا بعمل صورة. ماشي. لا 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 لا، والله لذيذة. انا الرابع، انا تالت، الاول. ياي
يا سلام، قربنا نجيب اللمبة. عايزين نشوف اللمبة دي محتاجة في ايه. واو، والله الاخضر المنوب ده هو الاول اللي يبقى اول ازاي. وحسين مينفعش تربط في دي في اعمل يمين سفل بس. هو اللي بيعمل الصورة ولا إيه؟ لا، ده انا اللي بتحكم في العربية وكده اعمل هو يعمل. واو المكان ده واو. لا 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 لا. واو دخلنا في خيمة. والله وصلت الخيمة دي كلهم في الخيمة. لا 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 لا. حرام. طلعت الرابع يعني مش مهمة. واو جبناها كمان، استنيناها. مش عارف ممكن تكون استنيناها ولا لا، استنيناهاش. خلينا نطور العربية. واو عربية شكلها حلو. وي رحت فين؟ ظبطتولي، عملت اللمبة بس كده بقى. عربيتي الفخمة، عربيتي حلوة. اقدر كده بقى افوز وافرح بعربية زرقاء. لا يا وحشين، يا وحشين انتوا، انا نسيتش. كل شوية وصلوا هنا. انا مش عايزة بقى بس سيتس، عايزة الاول برضو سيتس. ده ليفل، انا الاول. ياي لا. ده وحش، ده وحش قوي، وحش قوي جدا. واو عربيتي بس لونها احمر. يا عم مش عايزة اطور، انا معايا فلوس كتير يا لوي. والله مش عايزة اطور. والله بيجيب لي الحاجة دي دلوقتي. وي سريع سريع. وسع صايموب. لا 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 حرام. بتاعت الدهب وسع. انت كمان يا عم، انت كمان وسع. لا يا وحش. طب اخر ماب دي انا سمعت ليفل. انا الخامس، الرابع، التالت. لا طلعت التاني. ماشي نجرب بقى الجيم اللي بعده. بس نطول نفسنا. بطول من يحسن ان انا المفروض برو لازم اطول من عربيتي. فيلا نتحرك. وسع يا منوب، وسع يا نوب. لا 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 وسع. لا احنا الاتنين خبطنا. دول ساعدني كمان. حلو. واو والله ممكن تقعد تاني كمان. انا التالت. انا بحب ابقى التاني او الاول. اذا ما عامل يمين وشمال اهو. لا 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 يا رب. بس كده جبت التاني. خلاص التاني هو التاني. افرح بنفسه. مع عمر جيمنج. باي.